سلام زينات، كيف راكم دايرين الزينات تاع ماما؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله رانا راح نديرو مع بعض ماسك جلد الايوزة. هذا الماسك دوك نقول لكم واش يدير. هذا الماسك راح يعطي لك نتيجة جد جد جميلة من التجربة الاولى. المهم كل المرة الاولى كراك حتستعمليه حتشوفي بزاف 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 فرق كبير. زوج مكونات فقط كاينين في كامل البيوت الجزائرية. وهذا الماسك تاع جلد الايوزا داير ضجه كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي او بالاخص في السوشيال ميديا. ترى هذا هو المكون الاول، هذا هو المكون الاول. رانا رايحين ندو منه مغرف وحده، هذه هي المغرف. وماذا بيكم حبيت نقول لكم بلي ما تبغوش ما ديروهاش كما نقولوا مع بزاف، ديروها كيما هكا. والان نفرغ فيها كما راكم تشوفوا. ترى وهذا هو المكون الثاني. وبغيت نقول لكم بلي ساختو من عند اختي جنجونه. ونسيت باه نقول لكم هذا المكون شوهو راح يكون gel douche. ودوكا وما جاتش بتساعدني. حي ما نديروش بالمغرف مامي؟ لا. ونسيت باه نقول لكم باللي المقدار تاع الملعقه اللي كم حتدو زوج ملاعق كبار من هذا المغرف، من المغرف الكبيرة هذه تاع زوج ملاعق كبار من ال gel douche. وضربوا كنضربوهم مليح حتى يولونا على شكل مايونيز. خلطي خلطي سيدتي، هذه الفايدة تاعك. شوفوا راني غير نخلط ومازال ما نكمل، سبحان الله. حتى يدي حتى تهضر معايا تقول لي حبسي بزاف. راح يكون على هذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. وضروك جات دارت ماما باه تكمل معكم الماسك العجيب الخاص بجلد الايوزة.